كل شقد توصلون؟ الو. مساك الله بالخير حبيبي. اهلا وسهلا. حبيبي، شلونك انت؟ اهلا وسهلا، مساء طيب ان الخير. شاء الله كلش، اي والله. اقول لك، انتم شنو شغلكم؟ الحمد لله. شنو شغلكم؟ نعم. انا وين متصل هسه حاليا؟ هذا agency صح؟ عفوا؟ انتم agency صح؟ مين حضرتك عفوا؟ محمود عطيه. منين يا سيدي؟ محمود عطية من العراق حبيبي. اهلا بيك، تفضل. الله يسلمك حبيبي، شنو شغلكم حاليا؟ اي خدمه، اي خدمه؟ الو. انتم news agent صح؟ في عندي خبر اريد انشره. اتفضل. انت بتتكلم منين؟ من لندن لا. ولا من انا بتكلم من العراق، انا اريد اشوف. طب عندك، احنا في عندنا مراسلين في العراق يا سيدي. إيه، بس عندي الله يخليك اسمعني، يعني هذا خبر حزين. سعد الحلي لما مات انفجر عليه وناسفه، okay؟ فاريد سلامات. اي والله، اي لا، والله، الله يخليك، هذا سعد الحلي. حياتكم يا أخي. الله يخليك، سعد الحلي هذا عزيز علينا حبيب امك، ما تزعل من احاكيك، هذا اغنيتي يعني مأثره بي، فانفجر على طيز. ربنا يرحمه يا سيدي. ربنا اي والله. يرحمه. الله يخليك، انفجر على طيز ويعني مات خطيه هو هذا، فماكو سلامات. الله لا، يخليك. سلامات. هو اخر لحظات حياته انفجر عليه هذا طيز القوي كلش، يعني ما يصير انشر عليه اي شيء. اسمه سعد ايه يا سيدي؟ سعد الحلي. ده منين بالظبط؟ انا ما اعرفش. عراقي، عراقي حبيبي، عراقي، مغني عراقي. طيب، لا، البقية في حياتكم يا اخي، البقية. سعد الحلي. البقية في حياتكم. مع السلامه.